in black. واش فايت سولتي راسك على التاريخ ديال المقامره فايت تفرجتي في شي فيلم امريكان بيان سور او لا تو سامبلومون باغي تزيد تعرف على هاد الافعال هادي الاصل ديالها الاسباب ديالها والخطوره ديالها. فهاد الكتاب هذا كيرجع لسلسله اللي هي قديمه بزاف ومن اهم الكتب اللي كاينين في العالم كامل حيث انها كتحدث على بزاف ديال المجالات على حسب كل واحد وشنو المجال اللي كيبغي. فاليوم الكتاب ديال اليوم سميتو سيكولوجية المقامر ديال اكرام زيدان. فكر اخر فيلم تفرجتي فيه ديال اعلان المقامره. ممكن الجواب يكون حتى شي فيلم او ممكن يكون الجواب هو تفرجتي في شي فيلم فايت شفتيه وسورتو غادي يكون فيلم امريكان. من اهم الافلام اللي كيهضروا على هاد الظاهره واللي هما كازينو رويال هوليت باين وبزاف ديال الافلام اخرين. من غير هادشي هذا كاينه اغنيه كترجع كيني روجر واللي سميتها ذا جامبلر يعني المقامر واللي في لي بارول ديالها كنتعرفوا على اهم الحوايج اللي كيديرهم المقامر فاش كيبغي يلعب هاد اللعبه هادي وشنو هما الاسباب اللي كيخليوه وبعض الخطوره ديال هاد الافلام. On a train bound for nowhere, I met up with a gambler. We were both too tired to sleep, so we took turns of staring out the window at the darkness till boredom overtook us, and he began to speak. He said, son, I've made a life out of reading people's faces and knowing what the cards were by the way they held their eyes. I learned to play it right. You got to know when to hold up, know when to fold up, know when to walk away, and know when to run. You never count your money. When you're sitting at the table, there'll be time enough for counting when the dealing's done. وأول معلومة لنا هنايا وهي يذكر أن قبائل الأوائل كانوا يراهنون على زوجاتهم وأطفالهم وحتى على أنفسهم والخسارة تؤدي بهم إلى الرق والعبودية. وكذلك تفعل بعض القبائل الإفريقية مثل الزوني والزولو كما وجد القمار في الفرس القديمة والهند واليونان. وأن إكزامبل خليني نكمل هذا الكتاب هذا واللي سلمني باش قدرت نكمل واللي هو وقيل أن الإمبراطور الصيني ياو ابتكر ألعاب الحظ منذ 2100 سنة قبل الميلاد. والحكايات الطريفة والغريبة لسلوك المقامرة كثيرة ومتنوعة. فيروى أن صينيا قديما راهن على يده فلما خسر الرهان قطعه. أنا المهابهارتا حكاية الملك الطيب يوديستير الذي لعب القمار مع الملك الخبيث ساكوني وهو الخبير في استعمال المال المغشوش. ثم تروي الحكاية كيف بدأ الملك الطيب يغسل الجولة بعد الأخرى إلى أن أفرغ خزانته من الذهب والياقوت وإلى أن خسر الخيول والفيلة والمركبات والعبيد. ثم كيف راهن على إخوته وزوجته الملكة فاتنة دور باتي فخسرهم جميعا وأخيرا راهن على نفسه وخسر كل شيء. من بعد كيهضر على مفاهيم المقامرة والمقامرة المرضية وهذا بالنسبة لي هو الشابتر لو بليز انتريسون في الكتاب كامل لأن عن طريق هاد
عن طريق هاد لابارتي هادي من الكتاب كتعرف على الانواع ديال المقامره اللي كاينين. فهنايا دايرنا بحال واحد الجدول اللي فيه الانواع ديال المقامره كاملين اللي كاينين اون انجلي اي اون عربي. دونك فمثلا كاينه المقامره المرضيه، المقامره القهريه، المقامره المشكل، ادمان المقامره اكسيتيرا اكسيتيرا. وكل مقامره كل نوع كيهضر على تعطي مثال ديالو، كيهضر على الاسباب وعلى الحوايج اللي تقدر عن طريقهم تعرف ان نوع ديال المقامره كاين. فمثلا الاعراض ديال المقامره اللي كاينين اون جينيرال: التفكير الغير عقلاني والشعور بالذنب والرغبه في المخاطره او عدم القدره على التوقف عن الله والمراهنه بغض النظر عن المكسب او الخساره. فكيف ما قلت هذا الكتاب هذا الناس اللي باغيين يطلعوا على معلومه جديده، ما باغيينش يقراو غير الكتب اللي معروفين، الكتب اللي كيهضر عليهم كلشي. فانسان اللي باغي افيكتيفمون يقرا شويه على شي حاجه اللي ما كايناش بزاف في الكتب، سورتو كهذا الكتاب هذا اول كتاب عربي كيهضر على المقامره. وحتى لا قلبتو في جوجل ودرتو غامبلين واللي هي المقامره غادي يخرج لكم كتبه بزاف اللي جو نو بونس با دو تو كو بحال هذا الكتاب هذا، واخا هما كتب باللغه الانجليزيه. واحد الكتاب سميتو Bringing Down the House ديال بين شي حاجه، ان واحد اخر سميتو Gambling 102، وكاين كتاب واحد اخر سميتو Gambling in Las Vegas. من كلهم كتب انجليزيه. كاين كتاب المقامر لدوستويفسكي واللي هو هضر عليه هذا الكاتب هذا في الكتاب ديالو، واللي قال بانه كتاب ديال الحياه ديال دوستويفسكي. حياتي هو حياه كل مريض بالمقامره، وهو الكتاب اللي كيرجع الى سنه 66. فوالا هذا بالنسبه للكتاب اللي درت لكم عليه اللغه. لكن كاين بزاف ديال الكتب بحال من هذه السلسله هذه، بحال المتلاعبون بالعقول واللي هو كتاب سياسي، فهو The Mind Managers بالعربيه. كيف يجذب محرك الدمى الكبار في السياسه والاعلان ووسائل الاتصال الجماهيري خيوط الراي العام. فوالا كيبان شويه صعيب، انا مازال ما بديتو، ولكن سي تري انتريسون. الكتاب الثالث هو نحو شركات خضراء، وهذا الكتاب هذا هو انا بديت كيهضر على علم الاخلاق، ودار بزاف ديال الامثله اللي كتخليك تفكر انت اون طونك بيرسون كيفاش غادي دير تتعامل مع بزاف ديال لي سيتوياسيون. فمثلا كاين مثال ديال واحد الاسره واللي عايشين انصامبل، وإلا ما خفت نكذب المراه ديال الراجل عندها الزهايمر. دونك العائله كامله كيحاولوا يفكروا في شي حل كيفاش ما يصيفطوهاش للبلاصه ديال الخيريه او الرعايه بالناس الكبار، الوغ كو هي ما باغاش. ما عندهمش الوسائل باش يجيبوا شي ممرضه او شي وحده اللي تقابلها. او ميم طون ما بغاوش يديروا سكون ابل الموت الرحيم، وهو انهم غادي هو ان السيده هذه غادي تموت بطريقه اللي هي سلميه، ولكن اون فان كونط غادي تموت. فوالا هنا كيبقى يعطيك بزاف ديال الامثله وبزاف ديال الحوايج باش تشوف في بعض الاحيان اولا تقريبا في حياتنا